شحال من مرة لاحظت باللي الدين مستهزأ به. مثلا فاش كنتناقش مع شي واحد بالمنطق وتحاول تدخل في هضرتك شي حديث ولا آية قرآنية، بنادم كيقول لك بلا ما تبدا عليا بديك قال الله قال الرسول ديالك، مع العلم ماشي ديالك، ولا كيقول لك صافي وليتي فقيه، ولات كلمة الفقيه معيور، ولينا كاع كنسمعوا بنادم كيسب الدين. علاش الأغلبية ما كيحملوش اللي يهضر معاهم بطريقة متدينة ولا تفهموا بشي دليل ديني، ولا فاش تحط story فيه القرآن كيقول لك صافي وليتي مسلمة، على أساس قبل داك story كنتي يهودية. لهاد الدرجة بنادم سالاش هو في هاد الحياة باش يعبد الله وينصر الدين ديالو. بكل صراحة هاد الشي ما بقاش كيعجب، ولينا كنشوفوا العكس، لدرجة غير كيشوفوك تبتي وبعدتي على الطريق اللي خايبة ما كيبقاوش حاملينك.